والفجر وليال عشر والشفع والوتر والإذا يسر هل في ذلك قسم لذي هجر ألم تر كيف ربك بعاد إرم ذات العماد الذي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذي طغى في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما من ابتلى فأكرمه ونعم فيقول ربي أكرمن فأما من ابتلى فقدر رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل تكرمون اليتيم ولا تحاضون المسكين وتأكلون التراث كاللما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاءك ربك والملك صفا صفا وأنى له الذكر يقول قدمت لآيات فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يشرك وثقه أحد يأتي نفس مطمئنة ترجي إلى ربك راضية مرضية فادخل في عبادي وادخل جناتي هل أتاك حديث الغاشيات وجوه يومئذ غاشيات عالمات ناصبات تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن لا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسائها راضية في جنات عالية اسم لاقية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعات أكواب موضوعات ونعمار مصفوفات زرابي مبثوثات أفلا ينظر إلى الإبل كيف خلقت السماء كيف رفعت إلى الجبال كيف خلقت إلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذب الله العذاب الأكبر إن علينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق ما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل لما عليه حافظ يخرج من بين الصلب وترائب الذي لقادر يوم تبلى السرى فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والسماء ذات الصدر إنه لقول الفصل وهو بالحق إنهم يكيد كيدا أكيد كيدا وللكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق ما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل لما عليه حافظ يخرج من بين الصلب وترائب الذي لقادر يوم تبلى السرى فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والسماء ذات الصدر إنه لقول الفصل وهو بالحق إنهم يكيد كيدا أكيد كيدا وللكافرين أمهلهم